الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه هنتكلم عن الاناتومي. ببساطه شديده كده الاناتومي هو العلم اللي بيدرس تركيب كل عضو في جسم الانسان. الاناتومي ان شاء الله ماده سهله جدا بس محتاجه انك تتابع اول باول. نبدا ان شاء الله النهارده بشويه مصطلحات هتساعدنا في وصف كل حاجه في الجسم. المصطلحات دي هتتكرر معانا كتير جدا مش في الاناتومي بس، غالبا في كل النواه وفي كل السنين ان شاء الله. اول مصطلح معانا النهارده ان شاء الله مصطلح اسمه anterior او بيساوي ventral. anterior يعني ايه يا جماعه؟ هنقول ببساطه كده anterior يعني قدام حاجه، قدام حاجه. زي ما احنا قلنا المصطلحات دي هنستخدمها عشان نوصف مكان كل حاجه في جسم الانسان ان شاء الله. يعني مثلا انا ممكن اقول عن نفسي انا anterior للحيطه اللي ورايا. عكس مصطلح anterior اسمه posterior، وعكس ventral dorsal. يبقى تاني anterior بيساوي ventral يعني قدام، posterior بيساوي dorsal يعني ورا. مثال انا anterior للحيطه. مثال تاني الحيطه posterior ليا. انا anterior للحيطه يعني انا قدام الحيطه، الحيطه posterior ليا يعني انا يعني الحيطه ورايا. المصطلحين اللي بعد كده ان شاء الله medial ولاترال. يعني ايه medial ولاترال؟ medial يعني قريب من خط النص بتاع الجسم. لاترال بعيد عن خط النص بتاع الجسم. المصطلحات دي بستخدمها في المقارنه. اديكم مثال بسيط جدا. مثلا المناخير اللي هي النوز واقعه في خط النص بتاع الجسم. اقول ان العين is medial to nose، يعني العين قريبه من المناخير. طب الودان بالنسبه لها لاترال، يبقى اقول ان الاير is lateral to nose لانها بعيده عن خط النص. تاني ميديال يعني قريب من خط النص بتاع الجسم، lateral يعني بعيد عن خط النص بتاع الجسم. المصطلحين اللي بعد كده superior وانفيريور. superior بيساوي upper، inferior بيساوي lower. يعني ايه superior او upper يعني بالاعلى، inferior او lower يعني بالاسفل. مثال اقول مثلا my head is superior، راسي فوق، انما رجلين inferior تحت. يبقى تاني superior عكسها inferior بتساوي upper اللي هي عكسها lower، يعني فوق يعني تحت. المصطلحين اللي بعد كده ان شاء الله في interior او بتساوي intrinsic، عكسهم exterior او extrinsic. يعني ايه interior او exterior؟ interior لو احنا فاكرين ان يعني جوه، يبقى interior او intrinsic جوه، extrinsic حاجه بره. ببساطه برضه يعني intrinsic اما اجي اتكلم عن حاجه اقول الحاجه دي اما اجي اوصفها ان هي حاجه دي جوه intrinsic او interior، عكسها extrinsic او exterior يعني بره. المصطلحين اللي بعد كده ان شاء الله بروكسيمال وديستال. المصطلحين دول مهمين جدا هتستخدمهم كتير جدا ان شاء الله. اما اجي برضه يعني ايه بروكسيمال او يعني ايه ديستال؟ بروكسيمال يعني قريب، وديستال يعني بعيد. مش قريب وبعيد، ما هو قريب يعني نير، لا انا قصدي حاجه اقرب من حاجه. بروكسيمال يعني اما اجي اوصف حاجه دي اقرب من دي. مثال اقول ان مثلا العين is proximal to nose لان العين اقرب للنوز، انما الاير ممكن اقول الاير is distal to nose لان الوداني ابعد من النوز، ابعد للنوز من الاي. تاني قلنا بروكسيمال يعني اقرب، ديستال عكس بروكسيمال يعني ابعد. بستخدمه في المقارنه بين اشياء. مصطلحين بعد كده ان شاء الله هنستخدمهم في الامبريولوجي، مش هنستخدمهم كتير ان شاء الله في الاناتومي. كرينيال اند كودال. كرينيال يعني ايه؟ كرينيال يعني ناحيه الراس، بتساوي برضه كرينيال او بتساوي سوبيريور او ابر. هي كودال. كودال برضه مش هي قصدي عكسها. كودال عكس كرينيال. كودال بتساوي برضه ممكن انفيريور او لور، بس زي ما قلنا كرينيال وكودال بنستخدمهم ان شاء الله في الامبريولوجي. بعد كده عندنا مصطلحين تانيين عكس بعض برضه، superficial and deep.
سوبرفيشال يعني ايه؟ سوبرفيشال يعني سطحي، حاجه سطحيه خالص. ديب عكسها يعني حاجه عميقه. مثال السكين اللي هو الجلد اكتر حاجه سوبرفيشال في جسم الانسان، اكتر حاجه سطحيه. ممكن اقول سكين is the most superficial organ، يعني الجلد هو اكتر عضو سطحي. انما ديب ممكن ادي مثال مثلا على العظم، البون، اقول البون is deep لانه تحت. المثالين اللي بعد كده ان شاء الله في سنترال وبريفرال. المصطلحين اللي بعد كده ان شاء الله سنترال وبريفرال، الاثنين عكس بعض برضه زي ما احنا قلنا. المصطلحات بيبقى هو مصطلح وعكسه. سنترال عكسه بريفرال. سنترال يعني مركزي، بريفرال يعني طرفي. سنترال يعني مركزي، بريفرال يعني طرفي. مثال انا اقول مثلا العمود الفقري، الفيرتبرال كولم يعني عمود الفقري. السنترال لانه في نص الجسم بتاع الانسان. انما مثلا الهاند بريفرال لانه في الطرفين اهمت. اكتر حاجه عندنا سنترال وبريفرال الجهاز العصبي، نيرفس سيستم. عندنا في سنترال نيرفس سيستم اللي هو المخ والحبل الشوكي، دول سنترال لانهم في نص الجسم. الاعصاب اللي خارجه من النوم النيرفز اقول دول بريفرال نيرفس سيستم. يبقى تاني السنترال نيرفس سيستم دوت هو البرين والسباينال كورد. البرين يعني المخ وسباينال كورد يعني الحبل الشوكي، دول سنترال لانهم في نص جسم الانسان. انما النيرفز اللي خارجه من النوم بقول عليهم بريفرال نيرفس سيستم، بوصفه انهم بريفرال طرفيين لانهم مش في نص الجسم بتاع الانسان. بعد ما خلصنا المصطلحات ننتقل لنقطه ثانيه ان شاء الله، هي اسمها الاناتوميكال بوزيشن. الاناتوميكال بوزيشن يعني الوضع التشريحي. يعني ايه برضه الوضع التشريحي؟ يعني الوضع اللي بقدر احدد فيه مكان كل عضو في الجسم واتجاهه. ازاي بيكون الاناتوميكال بوزيشن دوت؟ اول حاجه لازم يكون الجسم واقف باصص لقدام، واقف مستقيم كده. تاني حاجه لازم يكون العينين باصه لقدام. تالت حاجه يكون الذراعين لجنبي وكفين الايد باصين لقدام مش لورا. تالت حاجه القدمين برضه يكونوا باصين لقدام. واحد ممكن يسال يعني ايه لازمه الاناتوميكال بوزيشن دوت؟ اقول لك ان الاناتوميكال بوزيشن دوت متفق عليه في كل المراجع ان انا اقدر اوصف من خلاله وضع او مكان اي جسم، اي عضو في جسم الانسان. مثال لو انا وقفت لك كده وجيت اتكلم اقول لك مثلا النوز دي قدام انتيريور. لو انا وقفت لك كده يا طارق لا يبقى المناخير بقت ورا ما بقتش قدام. فعشان ما نتلخبطش كل واحد يجي يقول لك انا اوصف ديت مثلا دي يمين او دي شمال، لا هما اتفقوا ان دوت الوضع اللي اقدر اشرح من خلاله او احدد مكان اي عضو او اتجاهه في الجسم من خلال الاناتوميكال بوزيشن دوت متفق عليه في كل المراجع. ننتقل للنقطه اللي بعد كده ان شاء الله هي الاناتوميكال بلينز. يعني ايه اناتوميكال بلينز؟ الاناتوميكال بلينز هي الاسطح اللي بتقسم الجسم عشان تسهل لي احدد اتجاه مكان الاعضاء. عندنا 3 بلينز، 3 مستويات. اول مستوى اسمه ساجيتال بلين. ساجيتال بلين دوت يعني المستوى اللي بيقسم الجسم، هو مستوى افقي بيقسم الجسم لنصين، نص يمين ونص شمال. ازاي بقدر اخد المستوى دوت؟ ان انا اقسم كده من الراس من النص كده، اقسم الجسم نص يمين ونص شمال. في نوعين من الساجيتال بلين دوت. لو انا جيت قسمت من هنا من الراس ممكن اخد في نص الراس بالظبط، وبالتالي هقسم الجسم لنصين متساويين، نص يمين ونص شمال الاثنين قد بعض. دوت بسميه الميد ساجيتال بلين. ميد يعني في المنتصف او ميديان. في فرق بين مصطلح ميديان وميديال. ميديان يعني في النص، انما ميديال قلنا قريب من اللي في النص. تاني قلنا الساجيتال بلين دوت المستوى اللي بقسم فيه الجسم لنصين يمين وشمال. في منه نوعين، النوع الاولاني اسمه الميد ساجيتال بلين او الميديان بلين. دوت انا باجي اقسم باخد من النص فيطلع عندي ايه؟ نص يمين ونص شمال الاثنين قد بعض. ممكن وانا بقسم برضه من النص في الساجيتال بلين برضه
ما اقسمش بالنص، اجي منها شويه فيطلع عندي جزء يمين وجزء شمال بس مش قد بعض حسب مكان ما انا قسمت. المستوى دوت انا بسميه البارا ساجيتال بلين. يعني ايه بارا ساجيتال بلين؟ لو فاكرين بارا في الكيمياء كنا خدنا انها بجانب. بارا ساجيتال بلين يعني بجانب المستوى اللي في النص. اما بقسم منه باخد جزء يمين وجزء شمال بس مش متساويين. تاني ساجيتال بلين دوت مستوى رأسي بقسم منه الجسم لجزئين شمال ويمين. لو قسمت من النص هيطلع عندي نصين متساويين، نص يمين ونص شمال. في الحالة دي بقول عليه الميد ساجيتال بلين أو الميديان بلين. المستوى الثاني النوع الثاني من الساجيتال بلين اسمه البارا ساجيتال بلين. دوت لو أنا قسمت بس مش من النص، هو طبعا بيكون موازي للساجيتال بلين من جنبه، وهو عبارة عن ساجيتال بلين بس نوع منه. في الحالة دي هيطلع عندي جزئين مش متساويين، جزء يمين وجزء شمال. في الحالة دي هنسميه ايه؟ بارا ساجيتال بلين. ده أول مستوى من الثلاثة. تاني مستوى اسمه كورونال بلين. كورونال بلين يعني لو حد يفتكر عن ايه كراون؟ كراون يعني تاج. دوت لو ترجمناه بالعربي كورونال بلين يعني المستوى التاجي. يعني ايه المستوى التاجي؟ اما باجي بقسم من مكان ما بحط التاج على الراس، هقسم كده. مش كده، قلنا لما نقسم كده من النص كده دوت هنسميه ساجيتال بلين. برضه انا كده هقسم من النص بس مش هقسم ايه؟ كده. زي ما بحط التاج. المستوى اللي اسمه كورونال بلين دوت زي ما احنا شفنا كده، ده انا بقسم كده وده بقسم كده. الاثنين متعامدين على بعض، perpendicular to each other، يعني متعامدين على بعض. المستوى الكورونال دوت لما باجي اقسم هيديني جزئين، جزء انتيريو جزء لقدام وجزء بوستيريو جزء ورا. يبقى تاني الكورونال بلين قلنا هو دوت بلين او مستوى متعامد على مستوى الساجيتال اللي هو دوت. الكورونال دوت متعامد عليهم عاملين مع بعض زاويه قايمه. بيقسم الجسم لجزئين، جزء امامي انتيريو وجزء خلفي بوستيريو. ثالث مستوى من الاناتوميكال بلينز اسمه هوريزونتال بلين او اكسيال بلين او اكسيال بلين. يعني ايه هوريزونتال او اكسيال بلين؟ يعني مستوى عرضي، بقسم الجسم مش طول مش فيرتيكال مش راسي، بقسم الجسم لجزئين، جزء علوي ابر وجزء سفلي لور. تاني قلنا الهوريزونتال او الاكسيال بلين دوت مستوى عرضي بيقسم الجسم لجزئين، جزء علوي وجزء سفلي.